ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الشباب الآن فيهم خير، معاذ في خير، شغال في شركة والشركة فيها فلبينيين غير مسلمين، يريد مني يا شباب ايش؟ مطويات تتكلم عن الإسلام باللغة الإنجليزية وفلبينية. قلت خلاص أبشر يا معاذ بإذن الله السيارة، صلي معي المغرب الآن وبإذن الله بعد الصلاة أعطيك المطويات. قال لي طيب. والله يا شباب صلى معايا صلاة المغرب وقرأت آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. معاذ صلى خلفي، والله يا شباب إني أسمع بكاء ما توقعت 1% إن يكون معاذ. والله خلصت الصلاة، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. والله التفت يا شباب عيون معاذ حمراء من البكاء. بعد الصلاة رحنا للسيارة، والله يا شباب على أثار معاذ التأثر، على وجه معاذ التأثر والبكاء. قلت معاذ إيش فيك؟ إيش بك؟ إيش بك تبكي؟ أحد زعلك؟ أحد ضايقك؟ والله يا شباب معاذ الحركة اللي سواها الطالبي اللي في القصة الأولى معاذ سوى وانفجر يبكي. والله يا شباب إنه معاذ وجد السعادة في الصلاة، وجد السعادة في القرآن، وجد السعادة في بيوت الله. والله يا شباب الخميس اللي بعده معاذ تغير تماما. جاء معانا جلسة تفسير يا شباب، والله الشباب يقولون فوائد في الآيات اللي فسروها في المجلس، والله طول المجلس معاذ يبكي. بعد الجلسة مسكته قلت معاذ إيش بك؟ والله معاذ مرة صوتك عالي كان. قال منصور ما قدرت أتحمل، والله أشعر بسعادة والله ما قدرت أتحمل، زدت أبكي. وسعيد قلبي فرحان مرة إني أنا بينكم وأذكر الله عز وجل. والله يا منصور إنه هذه السعادة أبحث عليها من زمان ما وجدتها فعلا. لأنه معاذ كان يبحث يا شباب عن غذاء اللي هو غذاء البطن، غذاء الفلة. نسي إنه في غذاء اسمه غذاء الروح. ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.